السلام عليكم، تحية عالية للجميع وخاصة المشتركين الجدد. اليوم ان شاء الله نهضروا على ردات الفعل ديال بعض ال youtubers من جميع الدول العربية وخاصة الفلسطينيين والمصريين، اللي الحمد لله القنوات ديالهم يعني تزادت بزاف خاصة بالمشتركين المغاربة، نظرا لردات الفعل ديالهم على ما هو مغربي من اغاني، من مسلسلات، من مسرحيات، من افلام. وهذا خاصة بالنسبة لكرة القدم. ثانيا بالنسبة لردات الفعل ديالهم، اللي الملاحظة ديالي علاش بغيت ندير هذا الفيديو هذا، ان هذا ردات الفعل ديالهم ما كتدفعهمش للامام الاجتهاد اكثر، وما يعني الاستيعاب ديالهم اللهجة المغربية ما كيتزادش وما كيتحسنش. يعني نهضروا مثلا على شادي ودادي، هادو جوج ديال المصريين، واحد كيلبس اللون الابيض وكيجلس في خلفية سوداء، وواحد كيلبس اللون الاسود وكيجلس في خلفية بيضاء. جوج كيديروا ردات فعل ديالهم على كل ما هو مغربي، والصفحة ديالهم بطبيعة الحال في اليوتيوب عرفات المشترك ديال الالاف، مئات الالاف من المغاربة، لكن وهذه سنوات، لكن ما كيتحسنش يعني المعرفة ديالهم باللهجة المغربية كيتحط. والغريب في الامر انه كيحطوا فيديو وكيحاولوا باش يفهموه في اللحظة ديالو، وما كاينش التواصل مع مغاربة باش يحاولوا باش يفهموا، ولا حتى التعليقات، يعني وكانوا كيلقاو غير التعليقات يفهموا، يعني فيديو بفيديو، يعني مشاركة بمشاركة، يحاولوا باش تحسن المعرفة ديالهم باللهجة المغربية. لكن الملاحظ انه لسنوات عديدة ما كاينش تحسن نهائيا في الفهم ديال اللهجة المغربية. نفس الشيء بالنسبة لردات الفعل ديال جوج ديال الفلسطينيات اللي كيكونوا جالسين حدا بعضياتهم، او فلسطينية اللي كدير بوحدها يعني الحلقات ديالها، ما كاينش تحسن في الفهم ديال اللهجة المغربية. هذا مسالة اللي استغربوها، هذا من ناحية. من ناحية اخرى اللي كنتمنى ان المشتركين ديال القناة يحاولوا باش يشرحوها ليا، كيفاش انني مثلا شخصيا فاش كندير شي فيديو ديال اغنية مغربية او اغنية كيف ما بغات تكون، يعني كيدير ليا signal ديال copyright وكيحبسوا ليا هاد داك الفيديو، في حين ان هاد ال youtubers المصريين او الفلسطينيين كيديروا اغنية كاملة ديال يعني مغربي او شي دولة اخرى، وما كاينش signal ديال يعني القناة ديالهم. كنتمنى ان بعض المتابعين اللي كان عنده المام بهذه المسالة هذه من الناحية التقنية، كيفاش انهم هاد الناس هادو كيديروا اغاني كاملة، رغم انهم كيقطعوها، ولكن كيف ما كان الحال الاغنية كتكون كاملة. انا درت هذه المحاولة هذه كيف ما داروا هما، درت بالتقطيع السينيالات، درت اغنية شوية من هاد السينيالات، درت بزاف ديال المحاولات وكيتسينيالا هذه العملية هذه. كنتمنى ان المتابعين ديال القناة اللي عنده يعني المام بهذا الموضوع هذا من الناحية التقنية، كيفاش يشرح لنا كيفاش هاد الناس هادو كيديروا ردة فعل على اغاني مغربية عندها حقوق التاليف وعندها هذا، ومع ذلك ما كيتسينيالاوش. الله يجازيكم بخير، اللي عنده معلومات يفيدنا ويفيد جميع المتابعين. شكرا لكم والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله.